السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم في قناة أحمد Vlog Channel. إن شاء الله جينا باش نهضروا اليوم على فيديو جديد كيتعلق بواحد المركز جديد ديال التسوق يلا فتح مؤخرا في منطقة كتواجد في كازا، بالضبط سيدي معروف. هذا المول عطى واحد الإطلالة جميلة للمنطقة، بحكم أن هذه المنطقة جات في واحد الموقع، يعني الخرجة ديال l'autoroute، وكتجي تقريبا من بحال الا كتجي من l'autoroute غادي للطريق الجديدة كدور على عزبان، من عزبان كتكمل نيشان بحال غادي لسيدي معروف. يعني عطى واحد الرونق، واحد الشكل، و كاين واحد الفضاءات جميلة، يعني غادي نحاولوا نشاركوها معكم في الفيديو ان شاء الله. شاهدوا معنا ان شاء الله، مرحبا. الجميل في هذا المول هو سميتو سيلا مول. هذا المول سميتو سيلا مول، سيلا مول سيدي معروف. كيتواجد في منطقة في حي كيتسمى حي الماس في سيدي معروف. فهذا المول هذا الجميل في الامر انه جا بشكل هندسي جميل، كيعطي واحد الفسحة، واحد يعني حتى بالنسبة للناس اللي كيبغيو يجيو يتسوقوا، كيجيو لمركز التسوق او كيجيو للسوبر مارشيات الكبار، كيجيو كيبغيو ياكلوا مثلا على برا، كيبغيو يديروا pique-nique. فالجميل في الامر في هذا المول هذا دايرين لك واحد الفضاء فين تجلس انت والعائلة ديالك، فين تاكل، تقدر ت consommer مثلا القهوة ديالك مع العائلة ديالك، تاكل على برا، ما كاينش اشكال. بالنسبة حتى الاماكن ديال الترفيه، كاين بلايص فين كيلعبوا الوليدات، كاين واحد يعني دايرين لهم ارجوحه، دايرين لهم حتى داك البلاصة فين كيلعبوا ال playground ديال الوليدات الصغار، فين كيسجموا مع العائلات ديالهم. جميل فيه حتى هو فيه الحمامات، اماكن صالات الصلاة، فيه حتى محلات عالمية، محلات خاصة بالملابس، محلات خاصة بالماكياج وبالتجميل. حتى بالنسبة للجميل فيه انه كيتوفر على parking كبير، parking تقريبا دخلت ليه بالمجان، فعطى واحد الشكل جميل للمنطقة سيدي معروف، بحكم اننا تقريبا دابا كازا راه ولات غادو كيتزادوا فيها المولات. هذا هو المول الاخر يلاه افتتح تقريبا يلاه شي اسبوع تقريبا، فعطى واحد الامتياز للمدينة للساكنه. وان شاء الله كنتمنوا الناس اللي من مدن اخرى يجوا يكتشفوا معنا هذا المول هذا، وحتى قريب من الطريق السيار اللي كتادي للطريق الجديدة، او اللي بغى يمشي للاتجاه ديال المطار، او اللي بغى غادي للرباط. يعني جا في واحد الموقع استراتيجي قريب من المول ديال كاليفورني. هذا المول ديال كاليفورني الناس اللي ما كيعرفوش، حتى هو معروف مركز تسوق كبير. الجميل في هذا المركز التسوق كبير انهم داروا معاه فضاء اخر، سينما، داروا صالات. الالعاب، داروا حتى وسائل الترفيه، يعني كيخليك تستجمع مع العائلة ديالك وكتخرج من داك الروتين ديالك. حتى هو هذا المول هذا جميل، ان هذاك حتى الهندسة ديال الشجار وهذاك الديكور اللي دايرينه فوق اللي مزوقين به السقيفه ديال هذاك المكان فين كيجلسوا، عطى واحد الشكل مناخ استوائي في هذاك المنطقة سبحان الله. يعني كتشوف السماء زرقاء بحال هذاك المول اللي كاين في الطريق ديال بوسكوره. الاخوان اللي كيمشيو بحال غاديين الطريق ديال المطار، كاين واحد المول حتى هو جا على الهواء الطلق، ما جاش مغطاة، يعني مفتوح على الهواء الطلق. صراحة نخليكم مع الصور وفيديوهات ان شاء الله، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. والجميل فيه حتى هو كيتوفر على الناس اللي باغي مثلا يتيروا الفلوس ديالهم كيلقاو ال guichet، حتى من ناحية ديال الناس اللي باغي ياخذوا مثلا اكل سريعة، مثلا طاكوس، مثلا الهامبرغر، مثلا بيتزا، اي حاجة كتشهى غادي تلقاها ان شاء الله في ذاك المول. واخا هو ما جاش بهذيك المساحة كبيرة، يعني ماشي بنفس هذاك الحجم اللي كتعرفوا موروكو مول، ولكن هو عطى واحد الطابع زوين، واحد الشكل بالنسبة للناس اللي كيعجبهم اكل على برا او بغا يديروا pique-nique. يعني داير لهم حتى الطاولات خاصة بال pique-nique، حتى الالعاب فيه كما قلت لكم. نخليكم مع الفيديوهات والصور اكثر، تشاهدوا معنا ان شاء الله. مرحبا بكم. الى حد الساعة وصلنا لنهاية هذا الفيديو. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشاركوا معنا ب j'aime وبال partage وبالكومنتيرات. صراحة كنشكركم كذلك على التفاعل ديالكم، لا في الكومنتيرات ولا في الخاص، الناس اللي تواصلوا معنا في الفيديو السابق. صراحة كان واحد التحفيز انني باش نستمر معكم، وهذا هو اللي كيخلينا نستمر معكم، التحفيزات ديالكم والطاقة الايجابية. ان شاء الله نبقاو مستمرين ونبقاو على صله وصل، تبقاو ديما تشوفونا في هذه الشاشة الصغيرة ان شاء الله. بالتوفيق، ودمتم في امان الله وحفظه، والى اللقاء ان شاء الله. السلام عليكم.